بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اهلا وسهلا، مرحبا بكم خواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. قبل ما نبداو ما تنساوش تعاونوني بشوية les j'aime وال partage. كما راكم تشوفوا، اليوم جبت لكم la recette هذه، هي بنينه وسريعه. راح نديرو كروفيت بالصلصه الحمراء. هنا نجيبو الطاجين تاعنا هذا، نديرو فيه شوية تاع زيت. هنا نشعل النار، راني نسيت ما شعلتهاش. نديرو شوية تاع زيت، normalement نخلوها تسخن، وهنا هي سخونة ومن بعد طفيت عليها. المهم نرجعوا للوصفه تاعنا، نديرو شوية تاع ثوم ونخلوهم يتقلاو. من بعد اللي يتقلاو نديرو la sauce الطماطم مرحيه. تلفت لي. المهم جيبي قيس ثلاث حبات ولا ارحيهم ونديروهم مع هذيك الثوم. الثوم ما تخليش حتى تحمر وتطلق ديك البنه اللي ماشي شابه. هنا نزيد معها مغرف تاع طوماطيش المصبره ونديروا لها شوية توابل. كما تعرفوا الكروفيت نوع من على باليش كيفاش راح نقول. المهم نديرو شوية تاع توابل باش ما نغطوش البنه تاع الكروفيت. فهمتوني؟ ان شاء الله تكونوا فهمتوني. نديرو شوية تاع زنجبيل. هنا عندي توابل للحوت، الا ما عندكش normal ما ديريش، وديري شوية تاع كمون، هذا ما فيها. هنا شوية تاع كمون ونديرو شوية تاع ملح. الملح ما تكثريش parce que ال كروفيت تجي مالحة شوية. نديرو شوية تاع ملح دوكا نديرها. نخلو هاد الطماطم تتقلى. هنا ندير شوية تاع ملح، غير شوية كيما راك تشوفي على راس المغرف، خاطر عندي الكمية هنا ماشي بزاف. ها نخلوها تتقلى، نغطو عليها ونخلوها واحد 5 دقائق ولا 7 دقائق ولا، المهم كي تتجمر شوية كيما راكم تشوفوا. من بعد نجيبو الكروفيت. هاي وينه؟ هنا عندي الكروفيت مجمده، راني غسلتها، ونديروها في هنا كما تشوفوا. ما تنساوش برك الكروفيت يجي فيها واحد الخيط، هذاك الخيط لازم تقلعوه. كما راكم تشوفوا هنايا الصورة ماشي باينة مليح. المهم في ظهرها يجي واحد الخيط كحلاك، تحكمي الموس تشقيها في ظهرها وتقلعي ذاك الخيط. ها هو هنا هذاك. دوكا نزيد لكم حبه واحدة اخرى، normalement خليت زوج حبات باش نوري لكم. ها نقلعوا لهذاك الخيط اللي يجي في ظهرها، نخلوها تتجمر، نغطوا عليها ونخلوها، ما تخلوش بزاف، واحد 5 دقائق 7 دقائق، ما تفوتوهاش، maximum 10 دقائق وتكون طايبه كما راكم تشوفوا. هنا درت معاه شوية تاع روز بسمتي، طيبته في الماء normal، كي طاب صفيته درت له شوية تاع زبدة، وهنا تقدموها. راني دايرة شوية تاع حريره. المهم جات بنينه، شهيتكم في الجنة.